اللهم صل على محمد وآل محمد. Doa nudbah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma lakal hamdu ala ma jara bihi kazauka fi awliyaika allazina istakhlastahum لنفسك ودينك إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا استحلال بعد أن شرعته عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنية وزخرفها وزبرجها فشرته لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربت وقدمت لهم الذكر العلية والثناء الجلية وحوت عليهم ملائكتك وكرمت بوحيك ورفضت بعلمك وجعلتهم الذرية إليك والوسيلة إلى رضوانك فبعث أسكنت جنتك إلى أن أخرجت منها وبعث حملت في فلكك ونجيت ومن آمن معه من الهلكة برحمتك وبعث اتخذت لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأعجبته وجعلت ذلك عليا وبعث كلمت من شجرة تكليما وجعلت له من أخيرة ووزيرا وبعث أولدت من غير أب وآتيت البينات وأيدت بروح القدس وكل شرعت له الشريعة ونهجت له منهاجا وتخيت له صيام مستغفر بعد مستغفر من مدة إلى مدة إقامة لدينك وهجة على عبادك ولئلا يزول الحق عن مكره ويغلب الباطل ولا أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كمن تجبته سيدا من أخيه سيد من خلقت صفوة من استفيت وافزل من اجتبيته وأكرم من ائتبته قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتعته مشاركك ومغاربك وسخرت له البراك وعرجت بروح إلى سمائك وودعته علم ما كان وما يكون إلى انكزاء خلقك ثم نصرت بالرؤب وحفظته بجبرائيل وميكائيل والمسومين ملائكتك ووعدت أن تظهر دين وللدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأت مبوأ صدق من أهله وجعلته لهم أول بيت وجه للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين في آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا
فكان هم السبيل إليك والمسلك وإلى رزوانك. فلما انكست أيامهم أقام ولي ابن أبي طالب صلواتك عليه مواليهم هاديا، إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد. فقال والمال أمامه من كنت مولاه، فعلي مولاه، والله موالي من والاه، وعاد من عاداه، وانصر من نصر، واخذل من خزل. وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره، وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وأهل محل هارون من موسى، فقال أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي، وزوجه ابنته السيدة النساء العالمين. وأهل له من مسجد ما حلل وسد الأبواب إلا بابه، ثم أوداه علم وحكمة، فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فلياتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي، وسلمك سلمي وهربك هربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز هداتي، وشيئتك على منابر من نور مبيزة، وجوههم حول في الجنة وهم جيراني. ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الزلال ونور من الأمى، وهب المتين وصراط المستقيم، لا يسبق بكرامة في رحم ولا بسابقة في دين، ولا يلحق في منكبا من مناكب هزو الرسول صلى الله عليه وآله. ويقاتل التعويل لا تأخذ في الله لومة لائم، قد وتر فيه سناديد الأرب، وقتل أبطالهم وناوش ذئبانهم، فأولى قلوب مكادا بدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن، فعزبت على عداوتي وعقبت على منابزتي، حتى قتل الناكسين والكاستين والماركين. ولما قضى نهبه وقتل أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين، لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين، والأمة مسرة على مقتي مجتمعة على كتية رحمه وإكساء ولده، إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم، فقتل من قتل، وسبي من سبي، وأكسي من أكسي، وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة، إذ كانت الأرض لله يورث من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم. فعلى الأتائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآلهما فليبكي الباكون، وإياهم فليندب النادبون، ولمثلهم فلتزف الدموع، وليصرخ الصارخون، ويزج الزاجون، ويئج العاجون. أين الحسن أين الحسين، أين أبناء الحسين، الصالح بعد الصالح والصادق بعد الصادق، أين السبيل بعد السبيل، أين الخيرة بعد الخيرة، أين الشمس التالئة، أين الأقمار المنيرة، أين الأنجم الزاهرة، أين أعلام الدين وقواعد العلم، أين بقية الله التي لا تخلو من الإترة الهادية، أين المعد لكتدابير الزلمة، أين المنتظر لإقامة الأمن والعوج، أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان، أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن، أين المتخير لإعادة الملة والشريعة، أين المعمل لإحياء الكتاب وحدوده، أين مهي معالم الدين وأهله، أين قاسم شوكة المعتدين، أين هادي وبنية الشرك والنفاق، أين مبيد أهل الفسوق والإسيان والطغيان،
أين حاسد الفر الغي والشقاق؟ أين التامس آثار الزيغ والأهواء؟ أين قاطع هبائل الكذب والافتراء؟ أين مبيد الأتاة والمرضى؟ أين مستعسل أهل الإناد والتذليل والإلحاد؟ أين معز الأولياء ومذل الأعداء؟ أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين الساهب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بظهور الأنبياء وابناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين المنصور ولا من اعتدى عليه وافترى؟ أين المستر الذي يجاب إذا دعا؟ أين سد الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتزى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى؟ بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوكاء والهما يا ابن السعد المقربين، يا ابن النجباء الأكرمين، يا ابن الهداة المهديين، يا ابن الخيرة المهذبين، يا ابن الغتارفة العنجبين، يا ابن الأتائب المطهرين، يا ابن الخزارمة المنتجبين، يا ابن الكماكمة الأكرمين، يا ابن البدور المنيرة، يا ابن السرج المزيئة، يا ابن الشهب الساكبة، يا ابن الأنجم الزاهرة، يا ابن السبل الوازهة، يا ابن الأعلام اللائهة، يا ابن العلوم الكاملة، يا ابن السنن المشهودة، يا ابن المعالم المعسورة، يا ابن المعجزات الموجودة، يا ابن الدلائل المشهودة، يا ابن الصراط المستقيم، يا ابن النبي العظيم، يا ابن من وفي الكتاب لدى الله علي حكيم، يا ابن الآيات والبينات، يا ابن دلائل الزاهرات، يا ابن البراهين الواضحات الباهرات، يا ابن الهجج البالغات، يا ابن النعم السابغات، يا ابن الطه والمحكمات، يا ابن ياسين والزاريات، يا ابن التور والعاديات، يا ابن من دنا فتدلى فكان كاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى. ليت شئري أين استقرت بك النوى، بل أي أرض تكلك أو السراب رزوى أو غير أمزي توى. عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى، ولا عصم لك حسيسا ولا نجوى. عزيز علي أن تهت بك دون البلوى، ولا ينالك مني زجيج ولا الشكوى. بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا، بنفسي أنت من ناز ما نزها أنا، بنفسي أنت أمنية الشائك يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكر فهنا. بنفسي أنت من أكل إذن لا يسامى، بنفسي أنت من أسيل مجد لا يجارى، بنفسي أنت من تلاد نعم لا تزاهى، بنفسي أنت من نسيف شرف لا يساوى. إلى متى أهار فيك يا مولا، وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجوى. عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى، عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورى، عزيز علي أن يجري عليك دونه ما جرى. هل من مؤين فأتيل معه الأويل والبكاء، هل من جزو فأسائل جزأه إذا خلا. هل كزلني عين فساعدتها عيني على الكزا، هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى، هل يتصل يوم منك بيدة فنحزى. متى نرد مناهلك الربية فنروى، متى ننتكي من عزب مائك مفقد طال السدى. متى نغاديك ونراويك فنكر عينا، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النسر ترانا نهف بك وأنت تعم الملا. وقد ملعت الأرض عدلا وعزقت أعداءك هوانا وإكابا، وعبرت الأتات وجحدت الحق، وقطعت دابر المتكبرين واجتسست وصول الظالمين. ونحن نقول الحمد لله رب العالمين
اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك أستهدف عندك العدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فأغث يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلى ولسيده يا شديد القوى وعزل عنه بالأسبه الأسراء والجوى وبار الغليل يا من على الأرش استوى ومن إليه رجع والمنتهى اللهم ونحن عبيدك التائكون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقت لنا إسمة وملاذا وأقمت لنا كواما ومآزا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه من تهية والسلاما وزدنا بذلك يا ربي إكراما واجعل مستقر لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتكريمك إياه ومامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى به السيد الأصغر وجدة الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أسفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لأندها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها اللهم واحكم به الحق وعادل به الباطل وعادل به أولياءك وأزل بأعداءك وسل اللهم بيننا وبين وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بهجزتهم ويمكث في ظلهم وإنا لا تعدية حقوقه إليه والاجتناب والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامن علينا برزا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاء وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا إلهي آمين ودعاءنا به مستجابا إلهي آمين واجعل أرزاقنا به مبسوطة إلهي آمين وهمومنا به مكفيا إلهي آمين وهوائجنا به مكزيا إلهي آمين وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصف عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريا رويا هنيئا سائغا لا زماء بعده يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين.